المقاومة الشعبية هي إحدى أهم طرق المقاومة التي بيخوضها الشعب الفلسطيني وكل شعوب العالم من أجل تحقيق مطالبهم، وهي ضرورية ومهمة جدا وكفيلة بأنه تحقق نتائج إيجابية. هي أكيد حاليا يعني ليست على أرض الواقع، فهي شعار تردد بين الشعب وليس هناك تنفيذ على أرض الواقع. أنا بعتبرها ممارسة قوية على أرض الواقع. نسمع حكي بس فعل على أرض الواقع ما فيش طبعا يتطبق على أرض الواقع، إن هذا الحكي مش موجود. المقاومة الشعبية بتطبق الإشي على أرض الواقع. إيه لا، بتهيألي إنه لازم تكون على أرض الواقع، يعني ممارسة مش بس شعارات. هو في الوقت الحاضر شعارات لا غير، والله في الوقت الحاضر يبدي الشعارات لا غير. كان هذا رأي الشارع الفلسطيني في موضوع المقاومة الشعبية، ومن ثم ننتقل إلى المحور الثاني في هذا الموضوع. هل المقاومة الشعبية هي الخيار الوحيد؟ وكيف يمكن أن تكون هذه المقاومة الضاغطة على الاحتلال؟ أنا أعتقد في موضوع المقاومة الشعبية بتنوعها في إطار الدبلوماسية المقاومة التي يقوم بها المستوى الرسمي مثل الانضمام للجمعية العامة وباقي المنظمات الدولية، هذا شكل من الأشكال الضغط لمقاطعة إسرائيل وسحب الاستثمارات التي نحقق نجاحات عديدة على مستوى دول العالم. هناك 7 مليون عامل من اتحاد النقابات في بريطانيا يقاطع البضائع الإسرائيلية. جنوب أفريقيا على مستوى حكومة اتخذت قرار بمقاطعة البضائع الإسرائيلية. الآن الاتحاد الأوروبي أخذ قرار سيبدأ تنفيذه في بداية عام 2014 بتمييز بضائع الاستيطان ووقف أي دعم لمناطق الاستيطان أو أي شركات تعمل مع الاستيطان. هناك تطور في قد يكون مرئي لبعض الناس أو غير مرئي لجزء آخر من الشعب الفلسطيني تحديدا، ولكن المقاومة الشعبية بأشكالها هي إبداعات خلاقة ومتنوعة. شديد القيادة الفلسطينية منذ دخولها إلى المفاوضات هي نفسها قامت بفصل ما بين المقاومة والمفاوضات. كل تجارب المفاوضات في العالم هي كانت نتاج مقاومة على الأرض، وكانت عمليا وأثناء المقاومة. يعني في فيتنام تحديدا عندما كانوا يتفاوضون مع الأمريكان كانت حصون الأمريكان تدك في فيتنام من خلال المقاومين. نعم. وكذلك في معظم تجارب العالم إلا في الحالة الفلسطينية. الآن مع الأسف الشديد أحد أهم المعيقات أمام المقاومة الشعبية بعد الاحتلال هي الأجهزة الأمنية الفلسطينية. إذا أردنا أن نتحدث ليس المفاوضات، تتحدث عن المفاوضات. نعم. ما هو بذات الوقت أوضح المفاوض نعم. الفلسطيني المفاوضات، لماذا هو في مواجهة المقاومة الشعبية؟ لا لأنه هناك اعتقاد سائد مع الأسف لدى القيادة الفلسطينية أن هذا ربما يعكر صف المفاوضات، أو ربما يجعل الجانب الإسرائيلي يتمترس حول مطالبه ومواقفه. بس الرئيس أبو مازن بدعيكم لمقاومة شعبية كل يوم في خطاباته. هذا صحيح، لكن كما تحدث زميلي صلاح هي فقط في المكاتب، لكن الممارسة على الأرض غير ذلك تماما.